وعنیدی اصحابی و سلم ویلیدی اللہ بیدی فیلیدی اقلیدی وفیدید اقال الربي صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من صلح طریقا یو تمس فيه ان من صحب به طریقا مل جنہ اقال الربي صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علیکہ بی مجالسة علماء واسمع خلابا حکم الله لا يحيي القلب الميت بنور الحكمة كما يحيي الأرض الميتة بمال المطر أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا لم يجد عرف الجنه يوم القيامه عليه أَهَا او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل يستضل الحمد لله الذي أنزل الفرقان خلق <applause> الإنسان وعلمه البيان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الجنس والجان وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فبعده بالهدى والقرآن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما باب الشمسان أما بعد فيا معشر الإخوان عليكم بالعلم فإنه أساس العمل والتقوى من تعلم الدين فقد رشد واهتدى ومن تجاهل عنه فقد ضل وغوى فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بليغا الى الجنه. وقال <سؤال> النبي صلى الله عليه واله وسلم: عليك في مجالسه العلماء واسمع كلام الحكماء، فان الله لا يؤذي القلب الميت بنور الهمه، كما يؤذي الارض الميت بماء المطر، او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام، فقال النبي صلى الله عليه واله وسلم: من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه الا ليصيب به من الدنيا لم يجد عرض الجنه يوم القيامه عليه ها او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل ان يستغل في القران العظيم ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له سيدنا ونستغفره ونستغفره